بتوفي معي، خلص مثل ما اتفقنا. بس وصلتك البضاعة، بس وصلتك البضاعة تنيمني ال 7000 دولار. تمام؟ خلص مثل ما قلت لك انا. بس وصلتك البضاعة، يلا شوي برجع بحكي معك، شوي برجع بحكي معك. ايه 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 سرعتني سرعتني، ايش بك؟ ايش بك؟ ايش بك؟ يا كل صرخة ألم طالعة بحس وروح، يا كل قلب اتظلم بكرة السحابة تروح. ما بتفهم انت؟ ليش عم تخبط على باب السيارات ولك؟ ليش واقفة ولا؟ مالك شايفه شوفة شحات عم تخبط على باب السيارة؟ كسرت! كسرت! كسرت بعينك انت وغيرك تقولوا عني انا شحات، انا بسكوي بعرف بيني، سوري بعمره ما كان شحات ولا بيصير شحات، فهمت ولا لا؟ بس انت وامثالك اصحاب النفوس الحقيرة، اصحاب الاموال والتجارات يلي استغليتوها في الحرب، خليتوا نظرة العالم كلها فينا هيك. بس بحب اقول لك كلمة، لا تنساها لحتى تموت، لا تنساها لحتى تموت، لا تنساها لحتى تموت. نحن أمانة برقبتكم ليوم الدين، انت وكل العالم. لا تفكر الرزق عم بيجيكم هيك. قال النبي صلى الله عليه وسلم: هل تنصرون وترزقون إلا بضعفائكم. بس انتو ظلمتونا. ليش؟ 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 الله سبحانه وتعالى قال في القرآن.